السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم وحدة الزهرة الدائرية لعمل شال مستطيل أو مفرش للسفرة أو مفرش للسرير أو بلوزة. أتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. وحدتنا النهاردة ممكن الألوان اللي نستخدمها فيها تكوني كل الوحدات للقطعة اللي بتشغليها بلون واحد، يعني لون موحد لكل القطعة، أو تشغليها بألوان زهرة دوار الشمس بتكون حلوة جدا وجميلة، أو تشغليها بمجموعة ألوان كبيرة جدا. أي ألوان متاحة عندك تقدري تكوني كل واحدة بلون مختلف عن الوحدات كلها وتبتدي تشبكيها بنفس الطريقة اللي هنشغلها ونشبك بيها مع بعض النهاردة. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بنبتدي نشتغل بخيط صوف مائل للسميك مع إبرة رقم 4 ملم. ممكن تشتغلي بمتوسط السمك مع إبرة 3.5 أو أرفع أو أسمك، يعني زي ما انت حابة. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية، بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع ألف الخيط وأرجع للخلف وأجي تاني للأمام. هجيب الخيط عكس بعضه بشكل حرف الإكس وأرجع تاني للخلف. هلف في إيدي واحدة زي ما احنا شايفين. اتكون عندي حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية. ألف في إيدي واحدة خرج الخيط من على إيديا، وأتأكد إن طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية. طرف الخيط البداية بحافظ عليه عشان يقفل الدائرة في النهاية، أما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي أرفعه على إيدي عشان أعرف أشتغل. مش هقدر أشتغل داخل الدائرة قبل ما أقفلها إزاي؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها كده بكون عملت سلسلة. هرتفع كمان عليها سلسلة وهعتبرهم بس مجرد سلاسل ارتفاع. لو حاسة إن الدائرة السحرية واسعة شوية شديها، ضيقي سنتر او مركز الدائرة. داخل الدائرة السحرية اللي كوناها هبتدي اكون 20 غرزة عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معايا كده حلقتين. هدخل داخل الدائرة اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة 1 2 3. هلف الخيط واخرج من حلقتين، هتبقوا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم وبكرر 2 3 وبكمل لغاية ما بوصل ل20 غرزة عمود بلف. في نهاية السطر أصبح معانا نعد مع بعض. بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. بعد ما بقى معايا 20 غرزة عمود بلفة في السطر، خلاص كده خلص معايا السطر الأول. ابتدي بقى خيط البداية أسحبه، أقفل مركز أو منتصف الدائرة واروح لأول غرزة عمود عندي، بدخل تحت حرف الفي واسحب معايا كمان خيط البداية واقفل بغرزة منزلقة. السلسلتين هما مجرد سلاسل ارتفاع، ما بيمثلوش عندي اي حاجة من العدد. هرتفع سلسلة واحدة بس، وداخل اول فراغ هو اللي قفلت فيه بمنزلقة هشغل غرزة حشو. واحد 2 سلسلة واروح للغرزة اللي بعدها وغرزة حشو. 2 سلسلة 2 بروح للغرزة اللي بعدها. وما ننساش ان خيط البداية بيكون معايا على الابرة، وابتدي اشتغل عليه لغاية ما اخلص ان انا بنضفه وبخفيه كله تحت الغرز. سلسلتين 2 واروح للغرزة اللي بعدها واشغل حشو، وهكذا السطر كله عندي بيكون سلسلتين حشو سلسلتين حشو لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر بعد اخر غرزة حشو اخدت سلسلتين، وفي اول غرزة حشو اشتغلناها هبتدي اروح فوق حرف الفي واقفل بغرزة منزلقة. السطر ده انا مش هشتغل على غرز الحشو نفسها، هشتغل على السلاسل. همشي بمنزلقة لغاية اول سلسلتين وارتفع سلسلتين، وزي ما قلنا مع بعض هما مجرد سلاسل ارتفاع، وابتدي داخل كل سلسلتين اشتغل 2 عمود بلفة. 1 كمان مرة 2. ارجع اسيب الحشو واروح للسلسلتين واشتغل عمودين. 1 كمان مرة 2. وبكرر دوت لغاية نهاية السطر، كل سلسلتين بشتغل فيهم 2 عمود بلفة. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر بعد ما اشتغلت اخر عمودين عندي بروح لاول عمود بلفة اشتغلته وبقفل بغرزة منزلقة فوق حرف الفي. طيب السطر اللي جاي كله حشو وبدون اي سلاسل وبدون اي يعني بدون اي زيادة تانية. هرتفع سلسلة وفوق كل فراغ واحد هشتغل غرزة حشو واحدة. 1 واللي بعدها 1 وهكذا. السطر كله عندي غرز حشو، فوق كل غرزة عمود غرزة حشو واحدة. هكمل لغاية ما اوصل لنهاية السطر وارجع لكم نكمل مع بعض.
في نهاية السطر بنقفل بمنزلقة في أول غرزة ارتفعناها، وهنا السطر ده بيكون معايا 40 غرزة حشو. هبتدي ارتفع سلسلة واشغل فوق اول غرزة غرزة حشو واحدة، بعد كده اخد 3 سلسلة، بسم الله، 1 2 3، هسيب تحت ال3 سلاسل 1 2 فراغ، ورقم 3 هبتدي ادخل اشغل فوقيها غرزة حشو، وبكرر السطر كله 1 2 3 سلسلة، هسيب فراغين، وفي رقم 3 بشغل حشو، وهكذا حتى نصل الى نهاية الراوند. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر بقفل بمنزلقة. طبعا نهاية السطر بيتبقى معايا 1 2 3 فراغات، اروح اقفل بمنزلقة في اول غرزة حشو اشتغلتها. ما بشتغلش فوق غرز الحشو خالص في السطر ده، همشي بمنزلقة لغاية السلاسل ال3 وارتفع سلسلة، بشغل داخل السلاسل حشو 3 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 3، وارجع تاني في نفس الفراغ غرزة حشو بدون ما ارتفع اي سلاسل. تاني برجع بسيب الحشو، بروح للسلاسل اكون حشو 3 عمود، 1 2 3، وارجع تاني غرزة حشو. طيب يا رندا، لما بنبتدي بقى نشبك كل وحداتنا مع بعضها بنشبك ازاي؟ احنا عندنا 13 ورقة للزهرة، بنشبكها في 6 وحدات. طيب ليه ما شغلناش 12؟ لان هي شكل الموديل كده يا بنات. فلما باجي اشبك بشبك في ورقة من دي، واسيب واحدة، اشبك في ورقة واسيب واحدة، اشبك في ورقة واسيب واحدة، وهكذا. هتفيض معانا واحدة، اخر جزء بشبك فيه بسيب، يعني بشبك في واحدة واسيب 2 وارجع اشبك ايه في اللي بعدها. تمام؟ يعني انا بشبك بس 6 وحدات على الزهرة بتاعتي. طيب كل زهرة بتشترك مع الزهرة اللي حواليها بكام؟ بتشترك في ضلع واحد بس. يعني انا دلوقتي هبتدي اشتغل حشو 3 عمود، هشتغل منهم عمود واحد كده، عمود، والعمود التاني. في العمود التاني ببتدي اسحب الخيط كده واجيب الزهرة التانية هنا من وش الشغل، اي عمود في المنتصف عندي هنا، انا عندي كده حشو عمود، تاني عمود ببتدي ادخل من تحته، اسحب الخيط، الحلقة اللي انا كنت سحباها دي بالشكل ده، واخرج من هنا من تحت الحلقة دي اللي هي تحت حرف الفي للعمود اللي في الخلف، وارجع اكمل العمود رقم 3، وارجع اكمل غرزة الحشو. يبقى انا كده شبكت وحدتي دي اهي، شايفين؟ شبكت كده الوحدتين ببعض. طبعا السطر اللي هو السطرين اللي هم قبل الاخير بيضموا لك الوحده شويه، لكن لما بتشغلي السطر الاخير بتبتدي وحدتنا تفرد زي ما انتم شايفين بالشكل ده. انا كده شبكت هنا الوحده دي في الوحده دي بفراغ، هبتدي اسيب الفراغين دول، اوكي، وبعد كده اروح في المكان الثالث ده ابتدي اشبك. يعني انا لو انا شغاله كده، لكن انا هنا كده هبتدي مثلا انا واقفه هنا، طيب هسيب فراغ واروح اشبك وحده تانية في الفراغ اللي بعده، اسيب فراغ واشبك وحده تانية في الفراغ اللي بعده، وهكذا. فراغ فراغ لا، فراغ فراغ لا، في الاخر خالص بسيب 2 فراغ واشبك ايه في الوحده اللي انا هبتدي اشبك فيها التانية. بنشبك 6 وحدات بنفس الطريقه في وحداتنا زي ما انتم شايفين. ارجع تاني اكمل. لو بشبك خلاص بشتغل بشكل طبيعي، ان انا بشتغل الفراغ اللي جاي خلاص بدون تشبيك. حشو 3 عمود، 1 2 3، وارجع حشو، ارجع الفراغ اللي بعده كمان هشبك فيه، فبشتغل حشو عمود عمود، اسحب حلقة العمود ده لفوق شوية، واجيب الوحدة اللي هشبكها من الناحية التانية، وببتدي مثلا لو هي زي دي بالظبط بعد بسيب الحشو، بسيب عمود، وفي العمود اللي في المنتصف في سنتر الأعمدة ببتدي ادخل تحت حرف الفي، اسحب الحلقة دي من تحت، وبعد كده اروح لنفس الفراغ اللي انا بشتغل فيه اكمل العمود الاخير وكمان غرزة حشو. بكمل بقى الزهرة بتاعتي لغاية ما بوصل الى نهاية الشغل بنفس الطريقة دي، ان انا فوق كل 3 سلاسل بشتغل حشو 3 عمود حشو. ولو بشبك بنفس الطريقة اللي شفناها كده مع بعض يا بنات. لو مش هشبك خلاص بشتغل الورقة بتاعتي بشكل طبيعي. بكمل لغاية ما بوصل للنهاية بنفس الطريقة، وبكده بكون وصلت معاكم لنهاية الفيديو او نهاية فكرتي النهاردة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم، كمان تنول اعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس امرا، اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس
جرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.